سأقترح عليكم في هذا الفيديو كريم ضد التجاعيد يقضي على التجاعيد في ظرف 7 أيام بمكونات طبيعية. إذن سنحتاج فيه أولا للفازلين. اختاروا نوعية جيدة من الفازلين لأننا سنستعمله على الوجه. الفازلين له العديد من الفوائد، أنه ينعم الوجه، يعمل على تغذية أعماق الجلد ويمنح البشرة ملمس ناعم، وبالتالي فهو يساهم في إزالة التجاعيد والخطوط الرفيعة التي تظهر حول الأنف وتحت العينين وأعلى الجبين، كما أنه يبيض البشرة ويفتح لونها. سأحتاج أيضا للعسل الطبيعي. أنا هنا استعملت عسل الليمون. هذا العسل يعمل على ترطيب البشرة بشكل فعال، ينعمها، كما يحتوي على مضادات الأكسدة التي تعمل على محاربة التجاعيد وتجديد خلايا الجلد. المكون الثالث هو صفار البيض. صفار البيض يرطب البشرة ويوفر لها التغذية العميقة للطبقات الداخلية والخارجية، ويخلص البشرة من الخطوط الدقيقة والتجاعيد التي تظهر عليها مع التقدم في العمر، مما يجعلها أكثر شباب ونضارة. والمكون الرابع هو زيت اللوز الحلو. يحمي البشرة من خطوط التجاعيد وتشققاتها، فهو يؤخر علامات الشيخوخة بحيث يقوم بوقاية البشرة من خطوط التجاعيد والتشققات، كما يقضي على علامات التمدد والترهل من خلال شد البشرة، مما يجعلها تتمتع بإطلالة ناعمة وصحية. إذن لنمر لعمل هذه الخلطة التي تقضي على التجاعيد. إذن سنحتاج لملعقتين من الفازلين. كما قلت اختاروا نوعية جيدة. سأحتاج لملعقة من زيت اللوز الحلو. في حال إن كنتم لا تتوفرون عليه يمكنكم استعمال زيت الزيتون الطبيعي. وسأحتاج لصفار بيضة واحدة. أما العسل فقد عملت من ملعقة كبيرة. ونقوم بخلط الكل للحصول على كريم. نقوم بمزجه جيدا بهذا الشكل. اخلطوه جيدا حتى يمتزج الكل. إذن هذا هو الخليط الذي حصلنا عليه. يمكنكم أيضا تسخينه قليلا قبل وضع البيض، يعني تسخين الفازلين في حمام مريم حتى تضمنوا أن يذوب الكل، يعني الفازلين كله، ولا يبقى على شكل حبيبات. يمكنكم عمل ذلك، ولكن قبل أن تضعوا المكونات تأكدوا أن يكون قد برد قليلا حتى لا يحرق صفار البيض. استمروا بالتحريك حتى تحصلوا على كريم متجانس، ونضمن أن العناصر كلها قد امتزجت. إذن بعد الحصول على هذا الكريم تقومون بخلطه كما قلت جيدا، وتحتفظون به في وعاء محكم الإغلاق. ضروري هذه النقطة حتى لا يفسد طبعا، وحتى لا يفقد عناصره الفعالة. بالنسبة لطريقة استخدام هذا الكريم فهي كالآتي. تقومون بأخذ القليل من هذا الكريم ووضعه على الوجه وحتى العنق في حال كنتم تعانون من تجاعيد، لكن مع ذلك اعملوه أيضا على العنق حتى تحصلوا على طلة موحدة. تقومون بعمله على الوجه بحركات خفيفة مع الدلك قليلا حتى يتشرب الجلد، وبعد ذلك تتركونه لمدة 30 دقيقة. بعدها تقومون بمسحه بقطنة نظيفة، يعني لا تقوموا بغسله بل اتركوه فقط، قوموا بمسحه دون غسله. وطبعا يجب عمله ليلا قبل النوم من الأفضل حتى تحصلوا على نتائج جيدة. أما بالنسبة لطريقة الاحتفاظ به فتضعونه في الثلاجة طبعا حتى لا يفسد. إذن يمكنكم الاحتفاظ به لمدة أسبوع فقط، وبعد ذلك تقومون بمعاودة عمل الخلطة، لأننا وضعنا البيض، وكما تعرفون البيض سيفسد، لا يمكننا تخزينه لفترة طويلة. إذا داوموا عليه حتى تحصلوا على نتيجة رائعة. وطبعا كما قلت في 7 أيام ستلاحظون الفرق بأنفسكم. هو يحتوي على العسل وعلى البيض، هي كلها مواد مغذية جدا، إضافة إلى زيت اللوز الذي يعمل على علاج كل التشققات، وأيضا يرطب البشرة
بشكل رائع جدا من الأعماق حتى الخارج. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الخلطة الخاصة بالتخلص من التجاعيد. لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة، وانضموا أيضا لجروب على الفيسبوك، تابعوني على الانستغرام. شكرا على تعليقاتكم وعلى وفائكم لقناة مفتاح الحياة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.